لو انت مهتم بالالعاب وعايز افضل موبايل جيمنج في 2024 جهز كوبايه شاي وركز معايا. جهزت خلاص؟ يلا نبتدي. الفيديو ده ردا على سؤال استاذ وليد ايه افضل موبايلات جيمنج، وبعد البحث كتير اكتر من اسبوعين جبت لكم افضل 4 موبايلات جباره في الالعاب. انا ما صدقتش المواصفات دي، تحسهم لابتوب متكامل في ايدك مش موبايل نهائي، وفي متوسط سعر كلية انسان. بعد كوبايه الشاي جهز ورقه وقلم عشان الاسامي لوحدها كفيله تقفلك منهم. اول موبايل فيهم هو تبع شركه ايسوس بتاعه اللابتوب، وهو الايسوس ار او جي فون 8 برو. قلت لك جهز ورقه وقلم عشان هتنساهم. تاني موبايل محتاج ورقه وقلم حرفيا عشان تحفظه، انا مش عارف احفظه لحد دلوقتي. اسمه ZTE نوبيا ريد ماجيك 9 برو بلس، ولو في اي حاجه تانية او في اي اسم عايز تضيفه ضيفه، مش هقول لك لا. انا حسيتهم عاملين له بطاقه، يعني ده مش اسم نهائي، مفيش اسم تليفون كده. يعني تخيل واحد صاحبك يسالك ايه اسم التليفون تقول له ايه ده يا جدعان، ده مش كده. تالت موبايل سهل جدا، بلاك شارك 5 برو، يعني ما فيهاش اسهل من كده، ده اسهل اسم هتسمعه النهارده. مش هقول لك الموبايل ده تبع شركه مين، مستني انت تقول لي في الكومنتات الموبايل ده تبع شركه مين، يعني مين الشركه اللي بتصنعه يعني. رابع موبايل واخر موبايل وهو تبع موتورولا، وهو موتورولا ايدج بلس 2023. خلي بالك في منه نسخه 2022 وفي نسخه 2020. الاسم ده حرفيا بيفكرني بالايفون، اول ما نزل كده قاعد يقول لك ايفون 15 16 17 برو ماكس اس اكس ماس، مش عارف ايه اسامي كده بيحطوها جنب بعض وخلاص. لازم يحط لك اسامي كده محدش فاهمها، بس اهو نعمل لك اسم. انا تعبت والله في نطق الاسامي، بس يعني انا خايف الفيديو يطول كده يبهوأ مني جامد، ربنا يستر ونخلص. طبعا مش هقول لك من غير مقدمات كتير لان المقدمه باينه من عنوانها، يعني الاسم باين من عنوانه. تعالوا نعرف باختصار المميزات والعيوب وكل ده بالتفصيل بس بعد الانترو. الموبايلات دي جايه بتصاميم فضائيه، دي مش موبايلات طبيعيه ناس طبيعيه بتستخدمها. الموبايلات جايه بزراير كتيره جدا، في موبايل تلاقي فيها مراوح من ورا تبريد، موبايلات تلاقي فيها رسومات غريبه، موبايلات تلاقي فيها نقوش وكلام وكتابه من ورا، حاجات غريبه كده. وفي موبايل هتلاقي جاي فيه شاشه من ورا، مش هقول لك اسمه انت هتكتشفه دلوقتي. اكيد مش في كل مقارنه هقول لك اساميهم بالملي، لان حرفيا انا هنسى وانت هتنسى احنا كنا بنعمل ايه اساسا، فانا هقول لك اسم الشركه وانت تعرف ده تبع مين. وزن الاجهزه متقارب جدا من بعض، تقريبا نسخه طبق الاصل، جرامات بسيطه بين كل جهاز والتاني. عندك ايسوس 225 جرام، عندك بلاك شارك 220 جرام، ريد ماجيك وده اكبرهم 229 جرام، واخفهم موتورولا 203 جرام. كل موبايل فيهم ليه نظام تبريد مختلف عن التاني، في منهم شرايح تبريد، في مراوح، في حاجات مختلفه. عندك ايسوس مدعوم بشرايح تبريد قويه جدا، وفي ميزه ان انت ممكن تركب له مروحه في ظهره تبع شركه ايسوس، وده بيخليه بارد جدا. بلاك شارك وموتورولا بينزلوا بشرايح تبريد زي بعض. المميز اكتر فيهم هو ريد ماجيك بينزل بمروحه داخليه ممتازه جدا بتبرده لاكبر قدر ممكن واطول فتره ممكنه. اتمنى يضيفوا ده بعد كده في التليفونات. هو بيخلي سمك الاجهزه عريض شويه بس ممتاز. معيار مقاومه الميه اي بي 68 في موبايلين فقط، ايسوس وموتورولا. الشاشه ممتازه جدا في الاربعه، ولكن للاسف فول اتش دي بلس بس، مفيش دقه 1.5 كي ولا 2 كي، مش عارف ليه. اتمنى لو يضيفوا 1.5 كي تبقى جامده جدا. من تقييم الشخصي انا شايف ايسوس افضلهم كشاشه وافضل كسطوع، افضل لكل حاجه. ايسوس بيجي بشاشه من نوع ال تي بي او اموليد بتدعم مليار لون وبمقاس كبير 6.78 انش، وبيدعم اتش دي ار 10، وبيدعم معدل سطوع عالي جدا 2500 شمع. ده اكتر حاجه حببتني في التليفون ده. اجمل وافضل حاجه هتسمعها في حياتك النهارده وهو التردد كبير زياده عن اللزوم. اقصى حاجه كنت بتسمعها 120 هرتز، ده بينزل بتردد 165 هرتز ومتكيف. مش عارف عملوه ازاي بصراحه، تجربه مش طبيعيه رهيبه. تليفون سريع جدا في الاداء بتاعه، في الالعاب بيطلع عدد فريمات عالي جدا. الحمد لله ان عملوه متكيف، عارف ده لو ما كانش متكيف كنت هتعيط على التليفون، هتلاقيه بيخلص بسرعه جدا. بلاك شارك بيدعم شاشه من نوع اوليد بمقاس 6.67 انش، بتدعم مليار لون، و اتش دي ار 10 بلس، وتردد عالي ومتكيف 144 هرتز. ريد ماجيك شاشه من نوع اموليد بتدعم مليار لون برضه، اكبر شاشه هتشوفها النهارده 6.8 انش، كبيره جدا. حرفيا تجربه العاب ممتازه جدا على الشاشه دي. بيجي بسطوع 1600 شمعه، وبتدعم تردد 120 هرتز ومتكيف. تقريبا ده اقل تردد هتسمعه النهارده، يعني النهارده كله ترددات فوق مفيش اقل من 120 دي خالص. انا جايب لك تليفونات قاتله حرفيا. موتورولا شاشه من نوع اوليد بتدعم مليار لون برضه، بتيجي بمقاس 6.67 انش. كل الشاشات النهارده مليار لون، مفيش اقل من كده. جايب لك حاجات ممتازه. بتدعم اتش دي ار 10 بلس ودولبي فيجن، وتردد عالي جدا 165 هرتز متكيف. انا قلت لك مفيش اقل من 120 النهارده. بينزل بمعدل سطوع 1300 شمعه. الالوان المتوفر بها ايسوس بلاك شارك اسود وابيض، ريد ماجيك اسود وسيلفر ولون اسود غريب، في حاجات غريبه كده. موتورولا
هنا مش بيهتموا بالالوان قوي، يعني انت جايب موبايل جيمنج مش هتبص على ظهره خالص، يعني كلام منطقي جدا. الموبايل ده انت جايبه عشان الاداء، فده افضل اداء هتشوفه في حياتك السنه دي، مفيش افضل منه. نبتدي بالاقل فالاعلى. اقلهم بلاد شارك بينزل بسناب دراجون 8 جين 1 ذكر التصنيع 4 نانومتر، معالج رسوميات ادرينو 730. الاعلى شويه موتورولا بينزل بسناب دراجون 8 جين 2 ذكر التصنيع 4 نانومتر، ومعالج رسوميات ادرينو 740. نبتدي باعلى الاعلى بقى، الاعلى منهم في كل حاجه، الايسوس والريد ماجيك. نفس المعالج سناب دراجون 8 جين 3 ذكر التصنيع 4 نانومتر، ومعالج رسوميات ادرينو 750. مفيش اعلى من كده في الاداء، مش هتلاقي حرفيا، مفيش اداء ولا تجربه جيمنج اعلى من الاربع موبايلات دول التوب 4 في 2024. اهم سؤال اتسال لي، عايزين موبايل بعدد فريمات عالي في بابجي بتهم الناس جدا، عايزين 90 فريم في بابجي، عايزين تجربه استخدام سريعه وسلسه في بابجي. انا جبت لكم النهارده اعلى عدد فريمات في بابجي. ايسوس بينزل 90 فريم، بلاد شارك 90 فريم، موتورولا 90 فريم، واعلاهم الريد ماجيك 120 فريم بابجي حقيقي، وده اعلى عدد فريمات هتشوفه في بابجي. اداء مش طبيعي، انت لو جربت 120 فريم في بابجي مش هتصدق نفسك، انت اخرك كان 60 فريم في الالعاب. حتى لما كنت هتبقى عايز تجيب مثلا موبايل كنت بتبحث اكتر حاجه 90 فريم، انا جايب لك ده 120 فريم، يعني مفيش اكتر من كده. الرامات زي بعض في السرعه والاداء بالظبط. ايسوس بينزل ب 16 و24، ريد ماجيك 16 و24 برضو، بلاك شارك 8 و12 و16، موتورولا 8 بس، وده بصراحه ضايقني من الموتورولا، بس هو بصراحه جميل جدا في التجربه. مساحه التخزين زي بعض بالظبط في التجربه وفي السرعه وفي الاداء، ما عدا بلاك شارك اقل منهم شويه في السرعه. ايسوس بينزل من 256 لحد 1024 جيجا، ريد ماجيك من 256 لحد 1024 جيجا برضو، بلاك شارك 128 و256 و512، موتورولا 512 بس. ايسوس بيجي باندرويد 14، موتورولا بيجي باندرويد 13، ريد ماجيك اندرويد 14، واجهه التشغيل ريد ماجيك او اس 9، بلاك شارك وده اقلهم اندرويد واجهة التشغيل جوي يو اي 13. وصلت لحد هنا، اعمل اشتراك وفعل زر الجرس عشان احبك، وشجعني باي كلمه حلوه، اكتب لي اي كومنت حلو كده عشان استمر، انا متواضع بقبل اي كلمه حرفيا. البطاريه عامل رئيسي في الموبايلات دي، وهي حرفيا ممتازه جدا وبتقعد معاك فتره استخدام طويله، بس اعلاهم الريد ماجيك بيقعد فتره استخدام اطول منهم كلهم. ايسوس بينزل ببطاريه 5500 ملي امبير وشاحن 65 واط، وشحن لاسلكي 15 واط ولاسلكي عكسي 10 واط. ريد ماجيك بطاريه 5500 ملي امبير برضو، بس شاحن كبير جدا 165 واط، رقم كبير قوي ومناسب جدا لموبايل جيمنج، حرفيا مسافه ما يفصل يشحنه هتلاقيه على طول خلص. بلاك شارك وده اصغرهم بطاريته 4650 ملي امبير وشاحن 120 واط، شحن لاسلكي 15 واط ولاسلكي عكسي 10 واط، ده يفكرك بموبايل ايسوس. موتورولا بطاريه كبيره 5100 ملي امبير وشاحن 68 واط، شحن لاسلكي 15 واط ولاسلكي عكسي 5 واط. في حاجه غريبه جدا في الموبايل ده، لو وصلته باي موبايل تاني عن طريق المدخل الشحن بتاعه بيشحنه عادي جدا، قدره 5 واط، فده بصراحه ممتاز. نيجي للسؤال الاهم، لو التليفون ده فصل مني اشحنه في قد ايه؟ اكبرهم هتلاقي ايسوس 39 دقيقه، ريد ماجيك 16 دقيقه بس، وبلاك شارك 15 دقيقه، موتورولا متوسط 32 33 دقيقه. الكاميرات مش عامل اساسي في موبايلات جيمنج، محدش هيهتم بكاميرات في موبايل جيمنج، هو جايب عشان يلعب، بس انا جايب لك موبايل متكامل فيه كاميرات جميله جدا، واهمهم واقواهم وافضلهم موتورولا. ايسوس بيجي بكاميرا اساسيه 50 ميجا بكسل وبتدعم مثبت بصري ممتاز، وكاميرا تانية تيلي فوتو 32 ميجا بكسل بتدعم زوم لحد 3 اكس اوبتيكال وفيها مثبت بصري ممتاز جدا. كاميرا اخيره والمعتاد الالترا وايد 13 ميجا. تصوير الفيديو هنا ممتاز جدا، بيصور لحد 8K 24 فريم، 4K 30 و60 فريم. موبايل جيمنج، انت متخيل موبايل جيمنج وفيه كاميرات حلوه، يعني حاجه خرافيه حرفيا. ريد ماجيك كاميرا 50 ميجا بكسل برضه بتدعم برضه مثبت بصري. كاميرا تانية كبيره الترا وايد 50 ميجا بكسل. والكاميرا الاخيره اللي محدش بيهتم بيها الكاميرا الماكرو 2 ميجا بكسل، بيصور فيديو رهيب لحد 8K 30 فريم، 4K 30 و60 فريم. بلاك شارك بيجي بكاميرا اساسيه 108 ميجا بكسل، كاميرا تانية الترا وايد 13 ميجا بكسل، وكاميرا اخيره ماكرو 5 ميجا بكسل، بيصور فيديو 4K 30 و60 فريم. افضلهم وقلت لك من الاول ان هو افضلهم في الكاميرات الموتورولا، كاميرا اساسيه 50 ميجا بكسل وبتدعم مثبت بصري ممتاز جدا. كاميرا تانية تيلي فوتو 12 ميجا بكسل بتصور لحد 2 اكس اوبتيكال زوم، والطبيعي فيها مثبت بصري، وده
بصراحه عجبني جدا. والكاميرا الاخيره المعتاده الترا وايد بس 50 ميجا بكسل، مهتمين بالتفاصيل جدا، بيصور فيديو 8K 30 فريم، 4K 30 و60 فريم. عارف ان الناس اللي بتجيب موبايلات جيمنج ما بتهتمش بالتصوير، بس زي ما قلت تاني وهقول لك تاني، انا جايب لك الموبايل المتكامل في كل حاجه، موبايل مش هتلاقي فيه غلطه. انت دافع مبالغ كبيره فانت مش هتدفع مبلغ في كاميرا وحشه. نيجي بقى للكاميرا السيلفي. نقطه الكاميرا السيلفي برضو افضلهم هو الموتورولا في التصوير، ولكن متقاربين جدا من بعض. ايسوس كاميرا واحده 32 ميجا بكسل وبتصور فيديو 1080 30 فريم. ريد ماجيك كاميرا واحده 16 ميجا بكسل بتصور فيديو 1080 30 و60 فريم. بلاك شارك برضو 16 ميجا بكسل وبتصور 1080 30 فريم بس. اجمدهم حرفيا الموتورولا، بينزل بكاميرا واحده 60 ميجا بكسل وبتصور فيديو 4K 30 و60 فريم. زي ما قلت لك افضلهم الموتورولا. انا بالنسبه لي الموتورولا متكامل جدا في الكاميرات، كلهم بيدعموا واي فاي 7 بلوتوث 5 و3 عدا البلاك شارك واي فاي 6 بلوتوث 5 و2. زي بعض كلهم بيدعموا NFC بتاع الشرايح والبطاقات، الاختلاف بس في مدخل التايب سي. ريد ماجيك وموتورولا 3 و2 وده اسرعهم. ايسوس 1 و4 وده بطيء شويتين 3 في نقل البيانات، ده ابطأهم حرفيا. بلاك شارك بيجي من نوع 2، ده متوسط بين الواحد و4 وبين التلاتة و2، بس طبعا يعني التلاتة و2 افضل بكتير. كلهم بيدعموا شريحتين من نوع نانو، تجربة الاتصال والمكالمات فيهم ممتازة جدا. تجربة الصوت فيهم محيطية 3D وصوت نقي جدا مش طبيعي، مش هتسمعه في تليفون تاني. بس افضلهم في نقاء وجودة الصوت جدا هو الريد ماجيك والايسوس، صوتهم نقي بطريقة مش طبيعية، بيطلع لك بيز محترم جدا. اعتقد واضحة المقارنة والفروقات بينهم بالتفصيل، جبت لك كل تفصيلة، ما سبتش تفصيلة في تليفون منهم، عشان لما تيجي تشتري موبايل منهم تبقى عارف انت هتجيب الموبايل ده بناء على ايه، انت عايز تجيب ايه في الموبايل ده او انت محتاج ايه. فعايزك تركز في كل تفصيلة كويس جدا في الفيديو ده عشان تطلع باكبر استفادة ممكنة وتحدد انت عايز تجيب ايه. عارفين الفيديو ده شغال عليه بحث اكتر من اسبوعين، وشغل فيديو كمونتاج وكده شغال اكتر من اسبوع عشان اطلع لك التفاصيل الممتازة اللي انت شايفها قدامك دي. هحاول اطلع لك فيديو متكامل في 2024 في الجيمنج، مش هتشوف حتة تاني، مفيش حد لسه عامله. اللي كنت بشوفه بس كان بيجيب لك تليفون او تليفونين، لكن انا جايب لك 4 تليفونات، فانت هتختار منهم بسهولة جدا وهتعرف تحكم من الفيديو. عكس مثلا ان انت لازم تدخل على فيديو 2 3 4 5 عشان تقارن بين شوية تليفونات، لا انت معاك ال4 تليفونات في فيديو واحد، والمقارنة بسيطة جدا. قول لي انت في الكومنتات اخترت مين فيهم وش معنى الموبايل ده بالتحديد. من تجربتي الشخصية افضل ايسوس كتردد سريع، موتورولا ككاميرات، بلاك شارك وريد ماجيك افضل اداء هتشوفه في حياتك، ومعاهم برضو الايسوس بس دول الافضل. وبرغم ان اقدمهم هو بلاك شارك ولكن عامل اداء ممتاز جدا. اكتر شاشتين عجبوني هما الايسوس وريد ماجيك، تفاصيل الشاشة بتاعتهم جميلة جدا، حرفيا لو حطوا 1.5K او 2K هيبقوا من افضل الشاشات في 2024. كده خلاص 2024 خلصت، اتمنى يضيفوا الميزات دي في 2025، هينزلوا باداء جبار جدا. النهارده عايز اختار افضل موبايل جيمنج متكامل جدا في 2024، يا ريت تساعدني في الكومنتات وتقول لي شايف مين اكتر موبايل متكامل فيهم، الموضوع هيفرق جدا مع الناس. ولو محتاج مساعده في اي شيء اكتب لي كومنت وهرد عليك حالا، مش هتاخر عليك باذن الله. ما تنساش المتابعه الجميله على ال4 منصات، الفيسبوك، اليوتيوب، الانستجرام، التيك توك، عشان تتابع كل جديد وانت في مكانك. حقيقي مبسوط جدا ان انت لسه بتشوفني لحد دلوقتي، اتمنى لك يوم سعيد واتمنى اشوفك على خير ان شاء الله. سلام.